السلام عليكم. يتساءل البعض كيف تستمر الشمس في الاشتعال رغم عدم وجود أكسجين في الفضاء؟ وكيف تنتقل الحرارة من الشمس إلى الأرض خلال الفضاء رغم عدم وجود وسط مادي لنقل الحرارة؟ إليكم الجواب. اشتعال النار يحتاج إلى أكسجين كاشتعال الفحم أو الحطب الذي ينطفئ بمجرد منع الأكسجين عنه، ولكن الشمس لا يحدث فيها هذا النوع من الاشتعال. الطاقة المنبعثة من الشمس ناتجة عن تفاعل اندماج نووي. فما هو الاندماج النووي؟ هناك نوعان من التفاعلات النووية: الانشطار النووي مثل القنبلة التي دمرت مدينة هيروشيما وتلك التي دمرت مدينة ناجازاكي في اليابان خلال الحرب العالمية الثانية، وهذا النوع من التفاعل ليس موضوعنا الآن. النوع الثاني هو الاندماج النووي، وهو ما يحدث في الشمس حيث تندمج نواتان لذرتين من الهيدروجين، بالتحديد نظير الهيدروجين التريتيوم يتحد مع النظير الآخر الديوتيريوم لتعطيان نواة ذرة الهيليوم. مع فقد جزء من الكتلة يتحول إلى طاقة ويتكرر التفاعل ويستمر هذا في الحدوث. طبعا لما شخص ما يسأل وهل فرق الكتلة الصغير هذا يعطي كل هذه الطاقة، نقول له الطاقة تحسب من العلاقة E تساوي mc تربيع، حيث E الطاقة الناتجة وm الكتلة المتحولة إلى طاقة وc سرعة الضوء، وهي تساوي 3 في 10 أس 8 متر على الثانية. وبالتالي مربع سرعة الضوء بيساوي 9 في 10 أس 16، يعني 9 وأمامها 16 صفرا، رقم مهول جدا. وهذا يفسر كيف أن مقدارا صغيرا من الكتلة يولد هذا القدر الكبير من الطاقة. طيب سؤال، معنى كلامك أن الطاقة الناتجة من الشمس يصحبها نقص في كتلتها، فهل تتناقص كتلة الشمس تدريجيا؟ سؤال جميل. صحيح تتناقص كتلة الشمس، ولكن بما أن كتلة الشمس هائلة سيكون النقص في كتلتها صغير جدا غير محسوس بالنسبة لها، بالمثل كأنك تأخذ كوب من الماء من البحر، فهل ينقص البحر بذلك؟ طيب سؤال آخر، الهيدروجين موجود على سطح الأرض، فلماذا لا يحدث الاندماج النووي هنا على سطح الأرض؟ بالطبع هذا سؤال رائع. الإجابة لأن هذا التفاعل يحتاج إلى تنشيط بالتسخين بمقدار 15 مليون درجة مئوية، وهذا بالطبع غير متوفر على سطح الأرض، ولكن يمكن توفيره في مفاعلات خاصة تسمى المفاعلات الاندماجية، وهذه تسعى بعض الدول لامتلاكها مثل الولايات المتحدة الأمريكية. سؤال آخر، كيف عرفتم أنتم أن الهيدروجين والهيليوم موجودان في الشمس؟ هل صعدتم إليها مثلا؟ هذا سؤال أروع من السابق. يتم التعرف على مكونات الشمس والنجوم البعيدة بتحليل الطيف القادم منها باستخدام جهاز المطياف أو السبكتروميتر، والفكرة أن لكل غاز ساخن طيف انبعاث وطيف امتصاص خاص به ومميز له، وطبعا مختلف عن غيره من الغازات. بدراسة الطيف القادم من الشمس يمكن معرفة نوع الغازات الموجودة في الشمس، فكما أنه لكل إنسان بصمة إصبع تميزه عن غيره، كذلك لكل غاز طيف خاص به. جميل. سؤال آخر، نحن نعلم أن ضوء الشمس يصل إلى الأرض عبر الفضاء، فكيف تصل حرارتها برغم أن الشمس في الفضاء ولا يوجد وسط لنقل الحرارة إلى الأرض؟ سعدت جدا بهذا السؤال. الحرارة تنتقل بثلاث طرق: الحمل والتوصيل والإشعاع. الحمل معناه أنك تنقل المادة الساخنة ومعها الحرارة من مكان لآخر، والتوصيل معناه أنك تستخدم مادة موصلة لنقل الحرارة من طرف إلى طرف. أما الإشعاع فهو لا يحتاج إلى وسط مادي، يعني الحرارة جزء من الموجات الكهرومغناطيسية ويمكنها الانتقال في الفضاء ولا تحتاج إلى وسط مادي لانتقالها، وهذا ما يحدث في حالتنا حيث تنتقل الحرارة من الشمس إلى الأرض عن طريق الإشعاع. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا دعمي بالاشتراك في القناة وعمل لايك وشير، والسلام عليكم.